بدينا لا سين 3 وقفنا فاش انتيغون قالت لامون خطيبها واش ما غلطتيش واش ما ندمتيش ملي خطبتيني انا ياك ما غلطتي كنتي باغي شي بنت شابه وحده اخرى اللي كتقصد بها اختها اسمان. قال لها ايديوت انت حمقاء يعني حمقاء لا هاد الافكار ما كايناش راه باغي كنتي الوغ غادي نكملوا لا سين او ابري غنديروا لا سيتياسيون دو باساج نشوفوا شنو عندنا في لي فيغور دو ستيل. الوغ سويفي في لا باج 41 من انتيغون لا باج 41. alors هنا فاش قال لها ايديوت حمقاء انتيغون tu m'aimes n'est-ce pas أتحبني أليس كذلك tu m'aimes comme une femme أتحبني مثل امرأة tes bras qui me serrent ne mentent pas قالت لي واش ذراعيك التي تعانقني لا تكذب tes grandes mains يديك الكبيرتين posées sur mon dos الموضوعة على ظهري ne mentent pas لا تكذب ni ton odeur ولا رائحتك ni ce bon chaud ولا هذا الدفء الجميل ni cette grande confiance ولا هذه الثقة الكبيرة qui m'inonde التي تغمرني quand j'ai la tête au creux de ton cou حينما يكون رأسي في حفرة عنقك يعني ملي كندير راسي في الحفرة ديال العنق واش هادشي كله ما تيكذبش عليا. ايمون Oui, Antigone. نعم Antigone. Je t'aime comme une femme. أحبك مثل امرأة. Antigone. Je suis noire et maigre. أنا سوداء ونحيلة رقيقة. إسمان est rose. إسمان وردية et dorée comme un fruit. إسمان وردية وذهبية مثل فاكهة. Alors comme c'est un outil de comparaison. عندنا la comparaison. Aimant murmure. دوا تكلم. انتيغون قال لها انتيغون اش كتقولي يعني هادشي هاد الافكار راه ما كايناش. انتيغون او جو سوي توت روج دو اونت كل حمراء من الخجل يعني ملي قالت هادشي الامو حست بالخجل وجهها حمار قالت له جو سوي توت روج دو اونت كل حمراء من الخجل مي il faut que je sache ولكن يجب ان اعرف ce matin هذا الصباح dis la vérité قل الحقيقة je t'en prie أرجوك quand tu penses que je serai à toi حينما تفكر أنني سأكون لك est-ce que tu sens au milieu de toi هل تحس في داخلك في وسطك comme un grand trou مثل حفرة كبيرة qui se creuse تحفر comme quelque chose qui meurt مثل شيء يموت. ايمون قال لها وي انتيغون تنحس بهذا الشيء ملي كنفكر فيك. انتيغون dans un souffle après un temps في تنهيدة بعد وقت moi je sens comme cela أنا أحس مثل هذا et je voulais te dire وأريد أن أقول لك que j'aurais été très fière أنني سأكون مفتخرة d'être ta femme أن أكون امرأتك ta vraie femme امرأتك الحقيقية sur qui tu aurais posé ta main التي عليها ستضع يدك le soir في المساء en s'asseyant حينما تجلس sans penser دون ما أن تفكر comme sur une chose bien à toi كأنك تضع يدك على شيء هو لك. Elle s'est détachée de lui كان معنقها افترقت عليه. détachée c'est le contraire de attaché. Elle se détachait de lui. هي elle c'est Antigone. Détachée, lui c'est aimant. افترقت عليه. Elle a pris un autre temps. وأخذت نبرة أخرى. نبرة صوت نبرة أخرى. في الأول كانت تهضر معاه نبرة ديال الحب ما بين خطيب وخطيبته. دابا تغيرت النبرة. غادي نشوفوا علاش غيرت النبرة ديالها. Le temps. Le temps avec T-O-M c'est النبرة اللغوية ولا اللهجة ديالها اللي غيرت. Alors, elle a pris un autre temps, أخذت نبرة أخرى. Voilà, قالت له ها هو maintenant الآن je vais te dire encore deux choses سأقول لك مرة أخرى شيئين. قالت له غنقول لك ثاني واحد جوج حوايج. Et quand je les aurai dites وحينما أقولهم il faudra que tu sortes يجب أن تخرج sans me questionner دون أن تطرح علي أسئلة. قالت له غنقول لك جوج حوايج ولكن ما غتقولش ليا علاش ما تطرحش عليا أسئلة. même si elles te paraissent حتى ولو بدوا لك يعني واخا جوج حوايج غيبانوا لك
extraordinaires غريبين même si elles te font de la peine. حتى ان جوج حوايج اللي غادي نقول لك يصيبوك بلا بين بالحزن. جور لو موا، قسم ليا على هذا الشيء، يعني حلف ليا انني غنقول لك هاد جوج حوايج ما تسولنيش. ايمون كيسكو tu vas me dire encore؟ اش غتقولي ليا تاني؟ أنتيغون جور موا دابور، اقسم لي اولا que tu sortiras sans rien me dire، دون ان تقول لي شيئا. قالت لي حلف ليا انك ما غتقول لي والو وتخرج. sans même me regarder، حتى لا تنظر الي. قالت لي ما تشوفش فيا حتى الشوفه. si tu m'aimes إن كنت تحبني jure le moi، اقسم لي على ذلك. قالت لي الا كنتي كتبغيني حلف ليا انني غنقول لك هاد جوج حوايج وما تسولنيش علاش. Elle le regarde avec son pauvre visage bouleversé، تنظر إليه بوجهها المسكين المضطرب. avec son pauvre visage، le pauvre visage الوجه المسكين البولوفيرسي وجهها مضطرب. tu vois comme je te le demande، ترى كما طلبت منك. jure le moi، اقسم لي s'il te plaît، أرجوك aimant. c'est la dernière folie، قالت لي هذه آخر حماقة غنطلب منك. c'est la dernière folie que tu auras à me passer، هذه آخر حماقة غدوز ليا. aimant après un temps، aimant بعد واحد الوقت. je te le jure، أقسم لك، حلف ليا بلا ما يعرف علاش، لأن قالت لي كنتي كتبغيني حلف ليا بلا ما تعرف علاش. قال لها je te le jure، أقسم لك. أنتيغون ميرسي، alors قالت له شكرا لأن حلف ليها. alors voilà، قالت له إذا ها هو. hier d'abord، بالأمس أولا. tu me demandais tout à l'heure، سألتني قبل ذلك. pourquoi j'étais venue avec une robe d'Isman، سولتيني علاش جيت بالكسوة ديال إسمان. ce parfum et ce rouge à lèvres، هذا العطر وهذا أحمر الشفايف. j'étais bête، كنت حمقاء. j'en étais pas très sûre، لم أكن متأكدة. قالت له ما كنتش متأكدة أنك كنت كتبغيني، درت هذا الشيء باش نعطيك رغبة فيا. alors je n'étais pas très sûre que tu me désires، لم أكن متأكدة أنك ترغب في. me désire، le désir الرغبة. قالت لي ما كنتش متأكدة أنك كنت راغب فيا vraiment حقيقة. et j'avais fait tout cela، وعملت كل هذا pour être un peu plus comme les autres filles. قالت لي درت هذا الشيء كله باش نكون un peu قليلا plus comme les autres filles، نكون قليلا مثل البنات الأخريات. عندنا peu وعندنا plus، le mot et son contraire sont reliés. الكلمة وضدها مرتبطين، سي اوكسيمور. كلمة والضد ديالها تلقاهم حدا بعضهم كنقولوا اوكسيمور، الكلمة والضد ديالها مباعدين كنقولوا انتيتيز. alors هنا عندنا اوكسيمور peu ou plus comme les autres filles، alors نكونوا قليلا مثل البنات الأخريات. alors هنا إلا وقفت لا فراز حنا être un peu plus عندنا اوكسيمور، ولكن الا كملنا لا فراز وقلنا كوم لي زوتر في مثل البنات الاخريات عطاتنا الكومباريزون، لان دخلت لينا كوم نفات لينا حيدت لينا كلشي لي فيغور دو ستيل وجلست هي في بلاصتهم. اذا هنا عندنا لا كومباريزون كوم لي زوتر في مثل البنات الاخريات. بور تو دوني انفي دو موا، قالت له درت هادشي كله باش نكون شويه بحال البنات الاخرينات ونعطيك رغبه فيا، يعني تبغيني بحال الاخرينات. هادشي علاش لبست الكسوه ديال اسمان ودرت الماكياج ديال اسمان ودرت العطر ديال اسمان. ايمون قال لها سيتي بور سولا، كان من اجل هذا. انتيغون وي، قالت له نعم. اي تو اري، وضحكت. اي نو نو سوم ديسبوتي، وتخاصمنا. اي مون موفي كاركتير، الخاصيات التصرفات الافكار ديالي السيئه ا ايتي لو بلو فور، كانت هي الاقوى. جو مو سوي سوفي، وهربت. الى جوت بلو با، هنا اعطانا دخل لنا المؤلف قال لك اضافت بلو با بصوت منخفض، يعني هنا كان النبره ديالها مرتفعه باش كانت تهضر له على الامس. الوغ ملي سالات بدات كتهضر بصوت بلو با، صوت منخفض. مي جيتي فينو شي توا، قالت له ولكن قد اتيت عندك بور كو تو مو برين ايير، لكي تاخذني بالامس. alors hier soir يعني بالامس pour que je sois ta femme avant، لكي اكون مرأتك قبلا. il recule، تراجع للوراء. هنا il c'est aimant. il va parler، يريد ان يتكلم.
سيتكلم. elle crie صرخت. هنا il c'est aimant, elle c'est Antigone. Tu m'as juré de ne pas me demander pourquoi. قالت له لقد حلفت لي ألا تسألني لماذا. Tu m'as juré aimant. لقد حلفت لي aimant. Elle dit plus bas وقالت بصوت منخفض humblement بتواضع. Je t'en supplie أرجوك. Elle ajoute أضافت se détournant dur واستدارت بقوة. أضافت وهي كتدور بقوة. D'ailleurs أولا je vais te dire سأقول لك je voudrais être ta femme. أريد أن أكون امرأتك quand même على كل حال parce que je t'aime comme cela لأنني أحبك هكذا. moi très fort أنا بقوة يعني أنا أحبك هكذا بقوة. et que وأن je vais te faire de la peine وأنني غادي ندير لك مشاكل. la peine الحزن. Oh mon chéri, pardon, oh يا عزيزي عذرا. Que jamais أنني أبدا je ne pourrai t'épouser أبدا لا أستطيع الزواج منك. علاش ما تستطيعش الزواج منها؟ لأنك كتسناها الموت. ماشي رافضة ايمون ولكن أدت الواجب ديال ديال خوها دفناتو. إذا ملي أدت الواجب غادي تموت، ما غاديش تزوج به. يعني قالت له ما نقدرش أبدا نتزوج بك. Elle est restée muet. بقي صامتا. ملي قالت له ما غنتزوجش بك فاجأته restée muet بقي صامتا de stupeur. ما قادرش يتصرف يتحرك يدير شي حركة. Elle court à la fenêtre. جرت إلى النافذة. Elle crie. صرخت. alors هنا جرت النافذة يعني خافتو اللي يقول لها علاش ولا يمشي لعندها ولا مشات كتجري للنافذة. قالت له لا قربتي مني غنلوح راسي من السرجم. Elle crie صرخت. aimant tu me l'as juré قسمت لي على ذلك. sors اخرج. sors tout de suite. اخرج بسرعة sans rien dire دون أن تقول شيئا. si tu parles إن تكلمت. si tu fais un seul pas vers moi إن عملت خطوة واحدة نحوي je me jette par cette fenêtre سأرمي نفسي من هذه النافذة. je te le jure أقسم لك aimant. أقسم لك يا aimant je te le jure sur la tête du petit garçon. قالت له أقسم لك على رأس الطفل الصغير الولد الصغير que nous avons eu tous les deux en rêve الذي كان لنا نحن الاثنين في الحلم. كانوا تيحلموا يكون عندهم ولد صغير. قالت له كنحلف لك على رأس الطفل الصغير اللي كان لينا في الحلم إلا قربتي عندي بخطوة وحدة غادي نرمي راسي من هاد لافنات من هاد السرجم. du seul petit garçon que j'aurai jamais على رأس الطفل الوحيد الذي لن يكون لي أبدا. علاش ما غيكونش لي؟ لأنها غتموت. لأن الحكم ديال خالها فارض أن اللي دفن بولينيس غادي تدفن حتى يموت. إذا هي غتموت. إذا ما غيكونش عندها ولد. pars maintenant. اذهب الآن. pars alors c'est le verbe partir. pars maintenant. pars vite. pars maintenant. pars vite. alors هنا c'est le parallélisme. pars maintenant. pars maintenant vite. عندنا هنا هاد لا فراز فيها دو مو. لا فراز اللي حداها فيها دو مو يعني بحال سيميتري توازي والتطابق. c'est la symétrie ou le parallélisme. alors هنا pars maintenant pars vite c'est le parallélisme. tu seras demain. sera c'est le verbe savoir. tu seras demain ستعرف غدا يعني غتعرف غدا علاش انا ما بقيتش قابله نتزوج بك. يعني بلا ما تسولني دابا غدا غتعرف. tu seras tout à l'heure ستعلم بعد ذلك. elle achève avec un tel désespoir. انهت هنا la phrase italique entre parenthèses الجمله المائله اللي بين les parenthèses. alors هنا التدخل ديال الكاتب ديال المؤلف ديال جان انول قال لنا elle achève انهت. elle هنا سي انتيغون. انهت avec un tel désespoir. انهت الكلام ديالها بواحد اليأس. كيمون حتى أن إيمون أوبيي أطاع إسلوان وابتعد. s'il te plaît أرجوك قالت له نرجعت أنتيغون كتهضر قالت له s'il te plaît أرجوك par إيمون اذهب يا إيمون c'est tout ce que tu peux faire encore pour moi. هذا ما ستفعله مرة أخرى من أجلي pour moi si tu m'aimes إن كنت تحبني. elle est sortie خرج
elle reste sans bouger. بقيت هي دون أن تتحرك. Le dos à la salle. ظهرها للقاعة. Elle referme la fenêtre. أعادت غلق النافذة. Elle vient s'asseoir sur une petite chaise. جاءت جلست على كرسي صغير au milieu de la scène وسط الخشبة. Et dit doucement وقالت بهدوء comme étrangement apaisée كأنها هدأت بطريقة غريبة. Voilà, c'est fini pour Aimant أنتيغون. ها هو قد انتهى بالنسبة لأيمون يا أنتيغون. يعني راك نهيتي علاقتك بأيمون، قلتي له رانا ما غنتزوجش بك. هي عارفة علاش ولكن أيمون ما عارفش علاش. هي عارفة علاش لأن دفنت خوها المرة الأولى مع الصباح ملي خرجت في الليل. يعني عارفه راسها راه غادي تسمع المدينه الخبار وغادي يضغطوا على الملك ان يفرض عليها العقاب ديالو، يعني دير فيها القانون ديال الدفن حيه حتى تموت في مغاره اديس. اذا عارفه راسها انها ما غتنجوش من الموت. داكشي علاش قالت لامون انني ما غنتزوجش بيك، وانا داك الولد اللي كيكون عندنا انا وياك في الحلم راه ما غاديش نولدو، لان عارفه راسها غتموت. سبقات الامون الفكره ولكن ما قالتلوش رانا دفنت خويا وغادي تحكم بالموت. امون طاعها وما سولهاش علاش، لان قالت له قسم لي كنتي كتبغيني ما تسولنيش علاش. الو هنا لا سين اونتر ايمون و انتيغون سالات. ملي كيدخل بيرسوناج اخر لا سين كتسالي لا سين وكتجي سين وحده اخرى. اذا هنا غادي يدخل اسمان. الو هنا سالات لا سين اونتر ايمون و انتيغون. ابري غنديروا لا سيتوياسيون دو باساج في لا فيديو الثالثه اللي غتنزل من هاد لي دو فيديو اللي فيهم الشرح ديال بارتي 1 و بارتي 2 ديال لا سين 3. الوغ غادي نديروا لا سيتوياسيون دو باساج. ا توت ا l'heure.